يابا عزيمة 5 نجوم، تابعونا. بما انه ما لقيت بوردات خشب في اربيل مال عرب، فراح اروح على محل مال سيراميك اخذ لي قطعه سيراميك حلوه مرتبه نشتغل عليها تطلع تخبل. اخذنا ذول المرمرايات ويا هاي شويه بيضه، 2 اسود 3 اسود راح يطلع شيء توب. اخذت اللحم من القصاب، والله عندي لوز لازم اخذ لوز بدون قشر. هذا اللوز خوش لوز ناخذ لنا نص كيلو. سجلنا ما بالطرشي ناخذ لنا طرشي، ترتيبات زيتون، فيكات نخليها على ما ادري شو اسمه، عم ندبس هنا. هذا زيتون مشوي طيب هذا. اي خلينا ناخذ من هذا. والله العزيمه ما تخلص من سواقها. جينا على هاي المكان ناكلها عرباين ما ادري شنو ناخذ مخضر. هذا يبيع خس، هذا طماطة. من اول على وين ناخذ صناديق نسويها قواعد للسيراميك حتى يصير خوش صحن. ولا اعتقد يكفونا. هسه راح نسوي ترايل، نجيب الصناديق هذه نصفطها على الميز ونشوف شو راح تطلع. ترتيب مال الميز مالتنا راح يكون بهالطريقة. هذا تشوفون صناديق مال الخضروات 2 وبعدين 1 و1، وهذا 1 شوية أعلى، ذاك اللاخ نفس المستوى، وهنا شوية أنصح فحتى تصير مثل المدرجات صاعد نازل. بالمخزن باعش لقيت لك هاي شنو، هاي طبلة مكسورة راح اخذها اسويها صحن، نغسلها تطلع جديدة نستعملها. خليها على هاي الدائرة عندي ميز ما هيك دائرة مثل القوس، فهاي راح تتبع القوس، خليه هنا والاكل ينزل هنا. توب حلوة هاي، بس بعدين نسوي لها ترتيبات وغسل. حمص بطحينة بالشوندر راح نخليها هنا. طاجين مغربي اللحم هنا والكسكس مالته هنا. هنا راح نخليه بايايا. دجاج كنتاكي هنا. ولوع اللحم نخليها على هاي المرمراية. كبة راح نخليها هنا. فتة لحم مشوي راح تصير هنا. يا بايم هاي كملنا تصفيط مال البوفيه، اعتقد طلع هسه حلو شوية، الليفلات مالته شوية احلى، بس بعد بالاكل يطلع توب. حتى نسوي حمص بطحينة بالشوندر، هذا شوندر غسلته راح اخليه بالسيلوفين واشويه بالفرن ابد لا سلقوه، يطلع طعمه ما طيب والطعم كله يصير بالمي. بالفرن يطلع يخبل والنكهه تبقى بيه. الشوندر باع شلون طلع من الفرن، اوف حار، تشوفون شلونه يخبل. هسه بس اقشره وثرمه يطلع توب. خليت بيه شوكه لان حار ما يلزم، وهاي قشاره من البطاطا طلعوا بس تشيلوا القشر مالته بكل سهوله. تشوفون شلون. حتى نسوي حمص بطحينه مع الشمندر نجيب هاي الطاحونه الاثريه اللي ما ادري تشتغل ولا لا، ناخذ الحمص هو وحار سلقته كل زين بحيث صار يعني بخته يذوب، يعني بس تطخه بيدك يتفلش. خليه بالماكينه، خلي كميه زينه، واخلي وياها الشوندر المشوي اخليه هنا فوق. وهسه شويه ليمون نخلي لها همين، ملح وراشي همين هسه راح نخلي فتحتها شويه، وفص ثوم صغير. خلينا نشوف شلونها. بسم الله. واو اللون يخبل، القوام تحفة، الطعم زين. بقى شو صار لونها يخبل، قوامها شوية خشن لأن الماكينة هاي مو هالقد تخلط ومو سريعة فور. إذا كان سريعة تصير كريمي أكثر وبينطيها لمعة بعد أكثر همين. الخبز مال حمص بطحينة دا أقليه بقى شلون وخليه يصير ذهبي بهذا الشكل، ما اريده أحمر فقط ذهبي. من تقلوها خلوا الخبز مو هالقاعدة، يعني جهة الزيت مو على هذه مو على هاي، حتى شنو الخبز ما يتقوص. وبعد اخلي هاي بعد شلون راح يتقوص. تشوفون شلون نفشت صارت هيك، ما اريدها هيك، اريدها عدلة، فاخليها على الوجه هذا تبقى عدلة. الخبز الكريسبي خليته بتشيز حتى لان ما عندي بايبنج باج، بدي اخلي شوية شوية اعصرها ونوقف بهاي الشكل يخبون. هسه فوق كل وحدة نخلي زيتوناية مشوية تطلع فد شي توب وياكلوها لقمة واحدة. هنا عندنا ضلوع البقر، هنا عظم القص، هذا ما نريده راح نقص نشيله ونبقي فقط الضلوع. نتبع العظم بين المفصل وبين العظم، تشوفون شلون شوية شوية الى نشيله كلياته. الضلع خليته على السلوفين، عندي هنا روزماري وبابريكا وشوية ملح وفلفل، راح نتبله كل زين. نكثر من هاي السوالف تطلع طعمها تخبل. شوية ندوسها هيج
خلي وياه بصل شوية على الوجه ينطي طعم ونكهة، واخلي فوقاه ثوم صحيح همينه هو والقشر مالته حتى لا يحترق، اللي راح نخليه فترة طويلة. ضلعين غلفناهم كلش زين، يعني باعوا كمية التغليف ومستحيل يطلع من عندها أي قطرة بخار. هسه راح ندخلهم بالفرن، وهسه خليناهم على أعلى شي نص ساعة، بعدين نرجع ننزل الحرارة إلى 150 ونخليهم 8 ساعات. هسه راح نفتح الضلوع. يا الله بسم الله. أوف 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 أوف. لا باعوا شلون شي توب. اللحم دايب ما ينطخ. شلونه باعوا العظم، باعوا اللحم شلونه. تعال الله دايب. الروبيان باعوا منه ناخذه نخليه بالعجين بريد كرامز على السريع وبالزيت. هذول الروبيان بس شنو بيهم غطا، فراح اقص الغطا واقص هذه حتى يطلعون هيك كاسة حلوة وبعدهم. نحط الروبيان بالكاسات ويا سويت شيلي شوية يطلع خبل. هنا أنا راح أسوي فتة لحم مشوي، فخليت التكة راح أشويها كاملة وبعدين أخليها فوق الفتة تطلع مدخنة على ما أدري شنو. ها لحم مال فخذ مال غنم. اللي متابعني من زمان يعرف أنا عندي أهم شي اللون باللحم. بعد تشوفونه أهم شي صار جاهز هسه. هنا دا اسوي صوص مال فتة، عندي ثوم وملح وكمون. السر مال الصوص مال فتة كمون يسويها فد شي رهيب. راح اخلي عليها شوية مي واخليها كل النكهات تتمازج، وبعدين اخلي اللبن. خليت اللبن راح اخلي له عصرة ليمون صغيرة كافي. وهسه راشي همينه كمية زينة راشي. اوكي نخلطها كلش زين. حماص نخليه على التمان. اخلي فوقها اللحم التكة المشوي على الفحم تطلع فد شي رهيب مدخن وترتيبات. واخر شي نخلي عليها الصوص مال الفتة. وهسه اخر شي انا احب احط عليها لوز، صنوبر ما صنوبر بكيفكم. نجهز الكبة مال جريش، نخلي اللحم بالعجينة ونخلي شوية لوز وكشمش وياها، كثر لوز. وهسه راح نسدها ونسد الاطراف مالتها كلش زين حتى ما تنفتح للسلق. ندهن القاعدة مال جدر الكبة بالزيت حتى الكبة ما تلزق. نشيل وحدة وحدة ونخليها على كيف يكون ما تنكسر. طن ملح ويا المي، طن اللاخ ملح. وامي تقول لازم نخلي لها خاشوقة معجون حتى الكبة ما تتفلش. شنو وليش وشنو السالفة ما ادري، بس المهم خلوا لها خاشوقة معجون. وهسه صار المي مال الكبة دا يغلي، ننزل الكبة على كيف وننتظرهم الى ان يطوفون، معناتها استووا. باعوا شلون الكبة طافت. هسه راح نصفيها على كيف، نشيل من عندها كل المي معناتها استوت. وهسه راح نخليهم بصينية يبردون على راحتهم يخبلون. تشوفون شلونهم. هاي الكبة نحطها على الجام بالشكل هذا. خلي ترشي بالنص. ترى هاي دلال تسوي الصوص مال الكنتاكي. شنو المكونات؟ كاتشب ومايونيز وخردل وبعد وبس. جيد. حتى نسوي الكنتاكي راح اخذ شوية كنتاكي قطعة اخليها باول عجينة اللي سويتها قبل شوية، وارجع اخليها بالطحين والوثها كلش زين. هاي باعوا شلون طلعت. هسه نقليها بالزيت. طبعا هنا عندنا مسبح مال كنتاكي جدر مال الكبة خليت بيه كنتاكي ودا اقلي كمية جبارة. للبايية سويت هذا دجاج تبلته وهسه حمرته شوية على الخفيف يعني بعد نص استاو. هسه راح نشيله نخليه على صفحة، وبدهن الدجاج راح اخليه يفطر على هالجهة هذه واخليه لين يستوي وينحمس ويطلع يخبل. ها دقيقة شو نسوي؟ نخلي شوية ملح هنا حتى يذب بالمي مالته. سويت تمن احمر ومعجون شويه هذا خضراوات وخليت فوقاه الدجاج اللي نص استوى والفطر. هسه راح اخلي فوقاه المي واخلي الدجاج ينطبخ على البخار هو والتمن. بابا غنوج راح ناخذ الباذنجان المشوي على الفحم نقصه بالنص، نفتح هاي شويه نطلع من عنده كل اللب. الله شوفوا شلون بسهوله كله يطلع.
هذا البابا غنوج بقى شو صار، خلينا له لبن راشي وشويه ثوم وعصره ليمون، طلع يخبل. بقى شلونه البابا غنوج راح اخلي له همين هذا الخبز، بس شنو راح اوطه هيك. على مود الطاجن بصل حمرته على الخفيف، وراح اخلي بهارات كمون كزبره بابريكا شو اسمه هذا الاصفر نسيت اسمه، وملح وفلفل. راح احمرهم كلش زين ويا البصل بحيث البهارات تنحمس، يعني يطلع الدهون مالتها تطلع غير نكهه. بس راح اخلي فوقها طن طماطه مقطعه شويه حجم خشن. نسيت اخلي ثوم والزنجبيل، خليت شويه زيت بحافه الطاوه، وراح اخليهم واحمسهم شويه وبعدين اخبطهم ويا باقي المكونات. يلا صب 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 صب، هذه كافي. مي اللحم كله دا اشيله اخليه فوق الطماطه والبصل والبهارات، واخليه يتركز، يبقى يغلي الى ان يصير تقريبا نص الكميه، الطعم يصير فل مركز، وبعدين اخليه فوق الموزات. نطفي النار، نخلي كوب طرشانه مال الطبخ وكوب تمر. هسه الصوص جاهز، هذا راح اخليه فوق اللحم حتى كل النكهه تشبع باللحم. اخ يا رب هاي حار احترقنا. يابا عزيمه باع شلونها. هذا حمص بطحينه بالشوندر، دجاج كنتاكي مع الصوص مالته، بايايا بالدجاج والفطر، طاجن مغربي هاي ترتيبات، روبيان ويا سويت تشيلي وترتيبات مالته، كبه مصلاويه، بابا غنوج، وهاي فتة انا من عشاقها. وبطل الفيلم عندنا هنا شنو؟ ضلوع. طبعا هذا ضلع ذايب يعني باع عسى طخ هنا يوقع اللحم، تشوفون شلونه رهيب. جرب الحمص بطحينه ويا الزيتون المشوي. بشر. ها طيب شيروان اركان بالعافيه بالعافيه. عمو مازن بالعافيه.